مساء الفل عليكم، يا رب كل الناس تبقى بصحة وبخير، وحلقة جديدة من حلقات كلمني كورة. كل متابعين الكورة ومحبينها ودرويش الكورة اللي شبه حالاتنا كده، مساء الفل عليكم وكل سنة وانتم طيبين. طبعا احنا من مكاننا الأول بمثل على كابتن أحمد. مساء الفل عليك يا حبيبي حبيبي سالم، مساء الفل. من مكاننا يعني احنا في تغيير شوية في اللوكيشن كده، ولكن والله كنا وعدناكم ان احنا هنرجع زي الاول واكتر، وهنرجع بقوه ان شاء الله، وبفضل الله ثم دعمكم والله وايمانكم بينا، وان احنا بنشوف ناس كتير قوي من حبايبنا. الحمد لله سلام جميل. ارجعوا كملوا ما تقفوش، انتوا شغالين كويس، ظبطوا الدنيا. احنا برضو بناخد النقد الكويس طبعا وبنبني عليه، وبسبب دعمكم ده احنا بنكمل حتى ولو بأبسط الطرق. فمساء الفل عليكم تاني، وحلقة كده ان شاء الله تبقى في الدسم منه بإذن الله وتعجبكم ان شاء الله، وعودة بإذن الله كده تكون حميدة. النهارده النقاش طويل يا شيخ. مساء الفل عليك. مساء الهنا، عامل ايه؟ حي حبيبي. طبعا مساء الفل على جميع طبعا مشاهدين كلمني كورة. يعني طبعا بنتاسف لهم تاني ان احنا اتاخرنا عليهم شويه، وان شاء الله باذن الله يعني اهو يعني باقل امكانيات زي ما انت قلت اهو، ان شاء الله يعني ينبسطوا بالكلام. هو الناس يعني الحمد لله ردود الافعال عارف اللي عاجبني فيها يا اسلام الصراحه، حته الناس الحمد لله بيقولوا انتوا الناس تتكلموا كوره الحمد لله، بعيدا عن اي حاجه بتتكلموا فيها، حتى لما بتتكلموا على الاهلي او على الزمالك الناس عارفه طبعا ان احنا اهلاويه، فدي حاجه كويسه بتعجبني. وزي ما قلنا عشان لو الناس ما كانتش متابعانا قبل كده، يعني في حاجات كانت نازله طبعا ايام ما كنا بنعمل البودكاست وكده، احنا بنتكلم احنا عايزين الصالح العام للكوره المصريه، لان احنا فعلا في حاله حزن، وده بجد احنا مش بنقولها كلام ولا انت كده وانا كده، عشان الكره المصريه مش ده اللي تستحق. الكره المصريه من بعد بطوله افريقيا 2010 وهي عماله ايه تنزل بالظبط، فلا واصله لحاله صعبه جدا احنا ما نتمناهاش ابدا. أيوة. ومش ده اللي تستاهله الكره المصريه، يعني ايه من الاخر الكره المصريه لا تستحق كده بس. فده مبدأنا يعني تاكيدا على المسج اللي بيقولها شيحه، ان علشان بس ما حدش يفتكر ان احنا طالعين نزايد، بس لا، هو احنا المسج او التوبيك الاساسي اللي دايما بنلف وبنرجع على اساسه، هو ان احنا نفسنا حال الكوره في مصر يتغير بالظبط للاحسن. هتقول بقى علينا انتوا ناس هبله، انتوا ناس مجانين، انتوا ناس بتغردوا لوحدكم، انتوا ناس بتنفخوا في حاجه مخرومه. ما حدش بيتكلم في النقطه دي، وكل اللي طالع بيتكلم في ان هو عايز، بغض النظر عن كل واحد وغرضه ايه، كل واحد ايا كان الاغراض اللي بيطلع يتكلم فيها في محتوى ليه علاقه بالكوره. فاحنا قررنا ان احنا يبقى من كلامنا، وان شاء الله باذن الله مع ضيوفنا هنفضل مكملين على التراك ده، هنلف في التوبيكات، ولكن هيبقى اساس المواضيع بتاعتنا هو ان احنا الغرض ان احنا نغير في الكوره في مصر. بس طبعا الضيوف هيبقى حلقات مختلفه بقى، هنفاجئهم بيها، هيبقى ليها شكل مختلف يعني لما نيجي نصور باذن الله. برضو اللوكيشنات، احنا بس اللوكيشن النهارده كده كان سريع عشان كنا محتاجين قوي نتكلم على، لا والمهم بقى انتوا خدوا المحتوى من الاخر بقى بعد كده بجد والله، خدوا الكلام وخدوا ان شاء الله يعني الدنيا هتبقى جميله. بس ان شاء الله ان احنا هنبقى موجودين يعني باذن الله باستمراريه، دي اللي هتفرق الفتره اللي جايه، فان شاء الله نعملها يعني. عايزين نبدا حلقتنا. يلا اخبار الاهلي ايه بقى؟ الاهلي مفيش حاجه غير الاهلي عامل قلق جامد قوي، عامل قلق كبير والكلام حواليه كتير ما بين مؤيد ومعارض طبعا، وده طبعا يعني مفيش حد الناس كلها بتتفق عليه او بيختلفوا عليه. وجهات النظر في الكوره كتير اسلام طبعا مفيش فيها عارف يعني مفيش كلام يعني انت احنا بنلعب كوره وعارفين الكلام ده. كلمني بقى رايك في تجربه الاهلي بشكل عام، وهناخد من الموضوع ده هنفصصه اسئله، والسؤال اللي هساله لك هاخد منك اجابه وهدي لك الاجابه بتاعتي، وباذن الله الجماهير برضو او الناس اللي هتتابعنا بشكل عام يقولوا لنا برضو في كومنتاتهم طبعا اللي شايفينه من اداء الاهلي. طيب طبعا نبتدي كده من الاول. شايف التجربه بشكل عام، هناخدها من فوق وبعد كده ننزل نفصص بشكل عام عامله ازاي تجربه الاهلي في كاس العالم للانديه بشكل عام. انا بشوف ان التجربه ما اقدرش اقول عليها فشلت يعني، انا وما اقدرش اقول برضه عليها نجحت. انا بشوف ان هي تجربه عاديه، لكن تسويقيا هي تجربه ناجحه جدا كويس جدا يعني عشان بس نفصص الكلام. تسويقيا هي تجربه ناجحه جدا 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 يا اسلام، جدا كمان فوق ما تتخيل. وكانت هتبقى انجح
لو كنا تخطينا قوي دور المجموعات اللي طبعا احنا هنجيله دلوقتي في التفاصيل يعني شويه، لكن بشكل طبعا مش الناحيه التسويقيه، مش عايز اقول برضو هو فشل، لا هو مش فشل لاسباب كتير برضو وهنتكلم فيها، لكن انا بشوف ان هي تعتبر تجربه عاديه، لكن كانت ممكن يعني يطلع منها نتائج افضل من كده بكتير كمان حقيقي. بس يعني ده اللي بشكل عام، لكن هي في حته التسويق زي ما قلت لك لا بيرفكت يعني انا بشوف كده. بتفق معاك في النقطه دي، هي بشكل عام فعلا كبراندنج انت عرفت تاخد اسم وبراند النادي الاهلي في حته حلوه قوي الحمد لله طبعا الحمد لله. بالشكل الجديد بتاع تنظيم كاس العالم وال 32 فريق، لا الموضوع مختلف. طبعا مختلف خالص. كاس عالم كبير بس على شكل فرق على انديه كان من زمان نفسنا يبقى كده يعني انا عندي كومنت بس بسيط، التنظيم في امريكا ده الكومنت الوحيد بالنسبه لي على البطوله. طبعا كان نفسي يبقى التنظيم في اي دوله تانية غير امريكا طبعا. لاسباب اولها واهمها ان امريكا اصلا دوله مش مهتمه بالكوره بشكل عام، هما الكوره لسه يعتبر مستحدثه عندهم وده بسبب دخول ميسي على فكره عندهم يعني، والكام لعيبه الجداد اللي دخلوا على انتر ميامي على كام نفس فكره الدوري الصيني لو تفتكر. بالظبط الله ينور عليك. فالموضوع كان صعب قوي تنظيميا هناك. الملاعب جاهزه، التولز مفيش كلام عليها، تصوير، اخراج، يعني الحاجات اللي هي دايما امكانيات بتفرق عننا. فامكانياتهم مفيش كلام، دي في حته كده لوحدها مش هينفع نيجي جنبها. انما تنظيميا انت بتعيش اجواء وبتشوف حاجات كتير قوي في الاحداث بصراحه لا تصلح ان هي تحصل في ماتشات كره قدم، لان ما ينفعش تبقى انت بتلعب كوره او بتلعب ماتش وماتش يقعد ساعه وربع او ساعه ونص او يوصل لساعتين وترجع تقول يلا يلا بنلعب نرجع تاني. فالموضوع ده بصراحه لا هو بايخ طبعا، حاجه بايخه للمشاهد الكوره طبعا، بايخه وبايخه للعيبه بالظبط يعني طبيعي بايخه لينا احنا كمشاهدين اللي بيلعب بقى. طبعا. فدي كان كومنتي بالظبط على التنظيم في امريكا، انما باستثناء اي حاجه تانية هي البطوله ما شاء الله. انت زي ما الاهلي طلع بتاعت البراندنج دي كانت بصراحه في نقطه ممتازه قوي، في حته اخذت الاهلي في حته حلوه تسويقيا، والناس ياما اتكلمت عنه هناك. يكفي ان رئيس الفيفا انفنتينو كان بيتغنى بالنادي الاهلي والفريق الوحيد اللي طلع شكر جماهير بالظبط، وجماهيره الفرق اللي خرجت يعني من الدور الاول. خسرنا النادي الاهلي وجماهيره في الاستاد بالاداء اللي هم بيعملوه وفعلا بالفايبس اللي هم بيحطوها في التشجيع لفريقهم، احنا خسرنا النادي الاهلي. فده بشكل عام تنظيميا. وبالنسبه للحته انا اقول لك انت بقى خش برده كمل لي بقى في الحته بقى الفنيه بقى اللي هي بقى ايه زي ما بيقولوا بلغه الكوره كده، ايه الدهاليز والبهاريز بقى بتاعت النادي الاهلي فاهم يعني. انت قول لنا عشان محيره ناس كتير وناس كتير اتكلمت فيها وناس بتقول لك انت معاك لعيبه والاراء فيها كتير الصراحه. هو زي ما قلت لك الكوره اراء، ناس كتير شايفه ان انت لا انت معاك، وناس تقول لك لا لسه مفيش انسجام يعني، فاهم قصدي في الحته بالذات الفنيه دي، ولسه مدرب جديد مع لعيبه جديده مع الكلام ده كله. فانت بتشوف الحته دي ازاي وبتشوف بقى الشكل الفني بقى ازاي يعني. احنا خلصنا من الشكل العمومي نبدا نتكلم فنيا. انت شايف الاهلي فنيا ازاي وكان يقدر زي ما قلنا الناتج يبقى احسن ازاي، او انت شايف ايه من الاخر اسباب خروج الاهلي بشكل مبسط كده بالنسبه لك طبعا يتخللوا الكلام الفني. طيب رقم واحد كده من وجهه نظري اسباب خروج النادي الاهلي من بطوله كاس العالم، ورقم واحد ودي ما اعتقدش ان ناس كتير هتختلف عليها، ان احنا ككره مصريه يا احمد احنا بعيد. ده رقم واحد. فنيا احنا بعيد، بدنيا احنا لسه بعيد، منتاليتي احنا بعيد قوي. فده رقم واحد، ده من ضمن اهم الاسباب ان النادي الاهلي خرج من البطوله بدري، ان كورتنا لسه بعيد ومنتاليتي اللعيبه برضه لسه بعيد. فنيا في فروقات كتيره وكبيره ما بيننا وما بين الفرق ديت. فكون ان انت تتواجد في بطوله زي دي بالتنظيم ده مع الفرق الاوروبيه دي وتطلع بالمستوى ده ما بين اداء وما بين نتائج، فانا بشوف ان التجربه مش سيئه. وهل طيب ده عشان برضو الناس انقسمت احمد. الناس انقسمت ما بين مبشرين وما بين متشائمين. لا انا يعني من وجهتنا بقى الفنيه شويه بنقول للناس لا استبشروا كده بالفرقه دي ان شاء الله الفتره اللي جايه، بس محتاجين صبر. احنا كنا بنلعب في ظروف صعبه قوي. مدرب جه بالظبط الثلاث ماتشات اللي لعبهم دول اول 3 ماتشات رسمي ليه مع الفريق، اللي هم انتر ميامي وبورتو وبالميروس. دول اول 3 ماتشات رسمي ليه مع الفريق، يتخللهم او قبليهم ماتش باتشوكا الودي
اللي هو كان تقريبا بيحاول يتعرف على الفرق فيه او يفهم يعرف مين اللعيبه مين الناس، بيتعرف بتعرف على الناس والفرقه واللعيبه دي رايحه فين، دماغها ايه، طب هعرف استغلها مش هعرف. فلا لازم الكلام على المدرب دلوقتي او الكلام على تقييم المدير الفني مع اللعيبه اللي موجوده بالتشكيل الموجود دلوقتي في النادي الاهلي، سكواد النادي الاهلي ده في منتهى الظلم. ان انا اقيم المدرب واقول ان المدرب فشل او المدرب ما انجز او مدرب، لا، المدرب دوت هو بصراحه كان عامل نتائج محترمه جدا مع فرقته قبل ما يجي مع اورلاندو بايرتس، ونتائجه كلها نتائج ايجابيه، وما شاء الله طلع بيهم من منطقه مظلمه جدا لاول الدوري. طبعا كانوا هم بعيد في الكره الجنوب افريقيه، ما كانش في غير سان داونز في السنين الاخيره، كانوا موجودين يمكن ايام النهائي لما لعبوا مع الاهلي، لكن من بعديها بعد عن الساحه خالص، يعني هو رجعهم تاني فعلا يعني فوجودهم الاخيره دي وادائه ونتائجه اللي كانت بتحصل مع فرقه اورلاندو تبشر ان الراجل عنده فكر. وما ينفعش احنا، عشان انت عارف بطبيعتنا احنا جمهور عاطفي شويه، في مصر عاطفيين بزياده، بنحتفل زياده وبنزعل زياده، فالاهواء الزايده دي بتخلينا نحكم احكام سريعه قوي. ولكن انا بطمن الناس، يعني اصبروا على الراجل معاه تشكيل كويس، معاه فريق انا بشوف ان هو فريق مرعب، محتاج شويه انسجام، الناس تطبق فكره وتفهمه كويس، هيبقى في حته تانية. كون ان احنا ما اديناش. ايوه انت وصلت غالب بهريز عشان الناس خلي بالك انت هربان، وانا هسلمك بص انا مش هربان والله، هسلمك والله مش هقول للناس لازم تقول للناس الحته دي الناتج كان ايه وايه اسبابه. بص كون ان الناس شايفه ان احنا ما اديناش، لا والله يا جماعه احنا أيوة. في حدود الامكانيات بتاعتنا، زي ما انا ابتديت من الاول وقلت رقم واحد اسباب خروجنا هو ان احنا لسه بعيد، احنا بعيد بالفكر، بعيد بالفنيات، بعيد بالمنتاليتي. فكون ان احنا نعمل ده في الظروف دي مع وجود الراجل في الظروف دي، لا ده في حد ذاته انجاز. ما حدش بقى يطلع اصلا انت طبعا وانت اكيد انت كنت عمال تبعت لي ريلز وفيديوهات صريخ، فالناس اللي عماله تزايد وتقول لك انتوا رحتوا عرتونا لا هو بص انا بس كانوا بسيطه بدون ما اقطعك، لان دي انا دايما بقولها للناس ومش عشان حاجه والله، ومش عشان احنا اهلاويه، الاهلي دايما بيشرف طبعا بس خلاص وفول ستوب، ومش هتكلم فيها كتير معلش. مش محتاج ان انا محتاج ان انا حتى اوضح للناس الاهلي بيشرف وما بيشرفش امتى وبيعمل، لا الاهلي بيشرف دايما مصر، حصل مليون في المية، ما فيهاش كلام، واجهه مشرفه للكره المصريه الوحيده في السنين الاخيره دي بعد اللي احنا بنقوله ان الكره المصريه ميته. لا تخيل كده ببساطه جدا لو الاهلي ده مش موجود او مش على الساحه الكرويه بالقوه دي في الفتره الاخيره، الكره المصريه تروح فين بقى خالص؟ انا شايف يعني الناس اللي مش متخيل، يعني الناس عايزه، يعني مش بنبالغ والله احنا. ايوه صح، مش اصل دي وقائع اسلام، احنا ولا خلي بالك بنطلع نقول بكلام، احنا لما بنيجي نتكلم برضو ومش بنقول احنا فلاسفه، لما بنيجي نتكلم دي حاجات واقعيه قدامنا، يعني واقعيه وناس بنتكلم الحمد لله بالعقل وبنتكلم ايه كوره ماشي. بس اصل النقطه دي برضو احمد انت دقيت فيها على حته، يقول لك اصل انت لو انت بتتكلم في نقطه لو الاهلي مش موجود، طب ما هو لو الاهلي مش موجود بتكلم بلسان الناس اللي بيصيد قصدك طبعا لازم السايد التاني يقول لك لو الاهلي مش موجود هيبقى فيه عداله. لا احنا دي هناخد لهم حلقه ثانيه، دي ليهم حلقه حلوه مفيش عداله. هي دي طبعا عايزه حلقه وعايزه كلام في موضوع اتكلمنا فيها، لو الناس تابع الحلقات القديمه اللي موجوده على اليوتيوب هيلاقونا بنتكلم في الكلام ده. ولكن صدقني انا ما باخدش حق مش حقي، انا ما بديش على حاجه مش بتاعتي، فمش هنخوض في دي. خلينا نرجع لنقطتنا بالظبط ونتكلم في ان حته الناتج وصلنا بالنتائج دي في الحدود الامكانيات دي، كان بالامكان افضل من مكان لو كان الراجل ده موجود بدري شويه. لو كان اداره الاهلي تخطط موضوع التعاقدات في الموضوع ده بدري شويه، ابتدت تتكلم مع مدرب قبل ما كولر يمشي مثلا بمنها بشهر. انت شايف ان نتائج كولر رايحه في نفق مظلم، لا خلاص فريق السكاوتنج بقى اتحركوا يا جماعه شوفوا لنا مدرب، يبقى الراجل موجود قبل الدوري ما ينتهي بشهر، معاه بقى تيم محلي هيحاول يوصله ويفهمه، حتى لو كنا خسرنا بطوله الدوري ما عنديش مشكله، بس انت بتحضر لبطوله اكبر. اديك شايف دلوقتي ما شاء الله فرقه الهلال رايحه فين، عاملين بروجكت وحاطين بلان، فمش برضه خلاص دي ظروف واتحطينا فيها، ولكن الاهلي عمل اداء في حدود الامكانيات دي مبشر جدا. رايك؟ بص انا هبدا معاك بقى في ايه يا سلم، بالفني على طول، خش ككلام فني بقى. الاهلي فنيا في البطوله دي ككوره واداء
من افضل بطولات كاس العالم. شوف هي اول نسخه، بس احنا برضه بنقول بالبطولات القديمه اللي هي تعتبر حاليا سموها الانتر كونتيننتال طبعا، لكن بالاداء اللي الاهلي عمله في البطوله دي تحديدا، وهحدد لك من الاخر عشان ابقى صريح جدا. الشوط الاول مع انتر ميامي وماتش بورتو كاملا، ما عدا طبعا بعض التفاصيل الصغيره هي اللي خلصت علينا وجاي لك في الكلام طبعا دلوقتي. الماتش ده كامل بتاع بورتو والشوط الاول من انتر ميامي، لا من افضل الاداءات للاهلي في كاس العالم للانديه. معاك جدا. دي اول نسخه وكل حاجه، بس لا من افضل الاداءات طبعا. مش هقول لك غير كده. يعني انت معلش البطوله اللي هي معلمه ان هي اداء القديمه بتاعت كلوب امريكا اللي خدنا فيها الثالث، ايوه ايام ابو تريكه الفاول اللي حطه في اوتشوا طبعا. البطوله دي كان ادائها طبعا كبير جدا، رقم واحد. وكانت اول ميداليه طبعا. عندك البطوله بتاعت طبعا كانت بتاعت مونتيري والهلال، جميله. ان الاهلي كان رايح ناقص لعيبه والكلام ده كله، واغلب اللعيبه كانت 2022 اداء مميز جدا في البطوله دي، لان انت معلش دخلت ماتش مونتيري انت غير متوقع خالص ان انت تكسب، ومونتيري ده كسبك 5 مره وكان معاك ابو تريكه وميتاوز والكلام ده كله، فبرضه في حته نفسيه اتغلبت عليها. كان مع مستر موسيماني طبعا. ورجعت بعد كده لعبت الهلال، طبعا ما كانش بقوته بتاعت دلوقتي عشان الناس برضه احنا ما بنقعدش نتكلم بس ايه، عشان برضه ايه ممكن حد بيتفرج علينا يقول لك بص عايزين يجيبوا سيره الهلال. في ناس كده خلي بالك، في ناس انت فاهم دماغ بقى الناس المتابعين والناس اللي هو بيحب يشوف ويقول لك فاهم. فلا احنا الهلال ما كانش بنفس الامكانيات، لكن بالعكس كان فرقته اتقل من فرقتنا بكتير وقتها. انا ما كانش معايا اللعيبه الدوليه طبعا، وكسبت 4-0 وباداء مميز جدا، فانا كنت عامل بطوله حلوه. البطوله دي طبعا بخلاف ماتش اتحاد جده تحديدا، يعني طبعا عشان حصل استنفار للاهلي، ودي نقطه انا هربط لك بيها الكلام دلوقتي على طول عشان الناس ما تسرحش مني. الاهلي انا بشوف ايوه لما بيتضغط يطلع لك الاداء بتاع يعني انا هقول لك حاجه، انت ذكرت حاجه جميله جدا، هو فعلا المدرب ده لسه جاي، وفعلا اللعيبه دي ما تعرفش بعض، دي حقيقه. عمرو بن رمضان لعب مع زيزو؟ لا طبعا. عمرو بن رمضان لعب مع حسين الشحات؟ عمرو بن رمضان لعب مع اي حد؟ مفيش. يعني كنت اقول لك ممكن لعب مع علي معلول لو علي معلول حتى موجود، يعني فاهم قصدي، في منتخب تونس، في حتى كينيا، لا مفيش. انت فاهم ازاي؟ فانت واحد زي بن رمضان ما شاء الله عليه دخل واندمج وسط الفرق، واحد زي زيزو ما شاء الله عليه دخل، وسيبك من الكلام اللي عليه برضه الاقاويل الكتير ومش لا زيزو دخل اندمج وادى بطوله عاليه جدا، لعيب محترف مؤثر جدا ما شاء الله عليه، وانا من زمان كان نفسي يجي. ايوه طبعا، وراجل اهلاوي بالظبط، الله ينور عليك فاهم. فالناس دي ما خدتش وقت طبعا، ديانج هو متعود على اجواء الاهلي وبتاع، ولما نزل ادى والكلام ده كله. لكن هي دي الحته اللي عندي يا اسلام ممكن كانت واضحه قوي في البطوله دي. حته ايه بقى؟ انا جاي البطوله دي واثق 100% ومرتاح. انتر ميامي 3 نقط معايا، 3 نقط معايا، وبورتو وبالميراس ما حدش هيكلمني كامكانياتهم، المفروض الليفل ايه. انا متقارب معايا، مش عايز اقول لك بعيد لان هو مش بعيد، لكن متقارب معايا. انا الليفل بتاعي بعيد زي ما انت قلت، الفنيات بعيده في العموم عن الكره بتاعت بره والريتم بتاع بره، ودي حقيقه مفيش مليون في المية. لكن الريتم او الانديه اللي هي زي بورتو في اوروبا وبلجيكا والحته دي من الانديه والانديه البرازيليه، لا انا قريب منهم جدا، ما يختلفش بيني وبينهم غير حته العقليه. ايوه، والمنتاليتي والاتموسفير اللي بيبقى حوالين اللعيبه والكلام ده كله تمام. لكن الاهلي في العموم كان رايح قال لك انا انتر ميامي 3 نقط خالص، الماتشين التانيين هاخد لي منهم ايه؟ على الاقل نقطه، لا نقطه، لا قول كمان نقطه. شوف انا بقول لك ايه، قول كمان نقطه، اللي هو الاهلي هخسر ماتش تعادل، واحد منهم هخسره وماتش اتعادل الله ينور، فانا هبقى طالع معايا 4 بونت. وصلت تاني كان بيها، ما وصلتش انا معايا 4 نقط حلوين، معايا 3 مليون دولار، عامل شكل كويس، انا طالع مفيش اي مشكله. وده كان هيحصل على فكره لو كنت في بورتو ماتش خلص 4-3 مثلا، يعني سي ما جابوش الرابع، او انت كنت الانفرادات اللي انت عمال تضيعها دي بالظبط كده، كان زمانك طالع بال4 نقط دول وما وصلتش، وما كانش حد يبدا يفتح بقه، وكان هيبقى بطوله للتاريخ. لكن في النهايه اللي عايز اوصله لك الحته دي فرقت معانا جدا طبعا. الاهلي لما بيتضغط، لما حس ان بورتو ابراهيم فايق بقى يطلع يتكلم رساله للعيبه، ده ماتشوكو، ويبص كده للكاميرا، ده ماتشوكو، انتوا بتلعبوا على اساميكم وعلى تاريخكم، وبدا يزعق فيهم، والجمهور طبعا شغال على السوشيال ميديا والناس بتتابع، والجمهور هناك اللي بيقابلهم في الشارع، لان ما شاء الله جمهور الاهلي يعني ده تحيه لجمهور الاهلي اللي كان موجود هناك طبعا، يعني ان شاء الله يشوف بيشرفوا اي طبعا، لا ده ما فيهاش اي استاد يخشوا النادي الاهلي. اللعيبه ايه، لا حصل استنفار، اللعيبه موتت نفسها الصراحه في اخر ماتش. اللعيبه يعني في فرقتين حتى ده بورتو، شفتهم بعد الماتش عملوا ازاي، ناموا كلهم مع الجو. اللعيبه موتت نفسها في الماتش ده، وطلعوا تفاصيل صغيره ضيعتنا. انا بشوف الحته دي مؤثره قوي طبعا،
حته ان الاهلي لما بيتضغط بيلعب، او الاهلي بيحب اللي يعمل له استنفار، حاله استنفار، يجي يتكلم عليه يقول لك مش هتقدر مش هتعمل، اللي يجي يستفز انت استشهدت من شويه بالظبط. الله ينور عليك. بتقف وده في ملعب وهو اتحاد جده، وانت رحت الملعب كله اهلي و3-1 دي حكايه، وكان باداء وحسين بيجيب جون ملعوب ومش عارف مين بيعمل ايه، وامام وخد احسن لاعب امام وكان لسه جاي الاهلي. لا طبعا في فرق كبير جدا. أيوة. وكذلك الهلال خلي بالك طبعا. انت البطوله لما رحت من غير الدوليين كان فيها استنفار ولا لا، او استفزاز؟ ده معهمش الدوليين ده هيشيلوا بمونتري، احنا نفسنا كنا شايفين كده، بس انا بقول لك شوف حتى الجمهور بيبقى توقعاته ضعيفه للفرقه، العكس المره دي حصل. الجمهور قال لك ايه، انت بنعمل ده كده كده هنديله، هو نفس الكلام، هو ده اللي بيفرق. طبعا ماتش بورتو استنفار استفزاز ولازم وعلى اسمكم ومش هينفع ومش هترجعوا مغلوبين، اصل كان في احتمال تتغلب وطبيعي فاهم. تاني حاجه عشان ما بقاش طولت عليك يعني ننقل لنقطه ثانيه، الفرص الضايعه دي والله العظيم لو الناس بتشوف فيسبوك وانت كنت عارف عشان انت ما بتطلعش معايا ساعتها، كنت تشوف الفيديوهات دي تقعد تضحك تقول لي خلاص، اقول لك انا حاجه الناس الفرص الضايعه حاجه ما انت انا كان هيبقى لي غريب قوي لما طلعنا، انا كنت على عكس، انا مش انا قلت لك ايه على عكس بطوله افريقيا. ايوه وانا كنت هادي جدا وانت كنت هادي، وانت في البطوله دي متضايق جدا. انا كنت عشان انا عندي مبدا بقى بسيط، انا لما يبقى ريتمي وحش ما بطوله افريقيا كده انا ريتمي نازل زي ما انت عارف، وعشان العلاقه مع كولر واللعيبه وخلاص والدنيا كانت همدانه، فكيفنا نازل اصلا في المستوى. وعملنا ماتش هناك حلو وبتاع، بس برضه كيف نازل، احنا جايبين جون في الماتش وتحس ان احنا في الماتش همدانين. الله ينور عليك. الله ينور عليك. فانا هي في ميكانيزم. انا عندي حاجه في الكوره، طول ما انا مش فايق او انا ما عنديش القدره وبتغلب مش هتكلم لان متوقع. لكن انا اكون فايق، لا انا فايق وامكانياتي راس براس. معلش اقول لك حاجه بقى في الاخر باينه قوي، بالميراس لعب قصاد بورتو ازاي، كان مموتهم وضغط موت تك صح؟ حصل. احنا عمل معانا ايه؟ سيب لهم الكوره عشان شافنا بنعمل تحولات قدام انت بنعمل جباره، قال لك لا سيب لهم الكوره الناس دي، واحتمال يدافعوا على فكره اول 10 دقائق في الماتش ده فقط، عشان الناس اللي بتقول شوط انا يعني الشخص كده متواضع، يعني اول 10 دقائق انت لعبتهم 10-10 وبتخرج بالكوره وهو بيحاول يضغط عليك، مش عالي من قدام من عند ال6 يارد ولا ال18، بس كان بيحاول يضغط عليه على فترات وكنت بتطلع المدرب. حتى الناس اللي بتتابع واكيد شفت تحس اول 10 دقائق راجع كده شرب ميه وقاعد على الدكه وبص المساعدين بتوعه يذلهم في ايه، بس كنت بتروح للاسف. غير ان انا اخيرا في حاله احباط كانت وحشه قوي بسبب اول ماتش، بسبب طبعا البلنتي بتاعت واصابه امام عاشور طبعا اللي فرقت مع الاهلي فرق السنين، لعيب كبير يعني مهما تقول لي كان في بين رمضان وفي لا قوه جبار او احسن لعيب عندك وفورمه، وكان جاي عايز يلعب طبعا بقى ويحط اسمه بقى في اول بطوله يعني بالنسخه الجديده. مظبوط. فكوكتيل الحاجات دي مع التفاصيل الصغيره اللي هي الفرص الضايعه مع الهفوات برضه الدفاعيه، احنا بنشوف فنيا برضه عشان هدي لك بقى انت ايه يعني تسرد براحتك. احنا محتاجين طبعا خط الظهر، الدنيا فرقت قوي طبعا، وحيد عبد المنعم وبعد كده رامي، حتى رامي بيوجه له انتقادات كتير، لكن رامي اخر سنتين كان بيأدي. انا بتكلم كوره ماليش دعوه دلوقتي بشخصيه رامي واللي قاله برضه الكلام ده، انا بتكلم كوره. بقى عندك معلش بقى عندك مين؟ ياسر رجوله 10/10 ياسر من زمان، من ساعه ما جه رمضان بيقول عليه محتاج يطلع من الكومفورت زون بتاعته دي لسه شويه، هو لسه واصل برضه كان وبتاع. فانا بقول لك لا بس لا هي دي من عندي اشرف داري انا مش مقتنع بيه الصراحه. اشرف داري انا بالنسبه لي مقلب، انت انا مظلوم والله. بتتكلم عليه قدام شويه عشان انت اتصدمت فيه. انا مظلوم والله. انا النسخه اللي كنت بشوفها في اشرف داري في كاس العالم مع المغرب مرعبه يا احمد، مرعبه لدرجه ان كان بيبقى بيعدي قدام منه لما يجي يلعب فطاحل اللعيبه باسامي ضخمه، وهو ما كانش بيقف على ايده حد. ما شاء الله البرتغال فرنسا لا انت نسخه لا وجون وهو فايتر. بس انا بقول لك اسلوبه مش وخد مني في الموضوع ده، ما اعرفش بقى انت تتفق او تختلف. هل انت بتشوف ان حتى اللعيبه لما بتلعب في اجواء مختلفه عن الاجواء اللي عندنا بيبقى رتمها اعلى، ولما بتيجي عندنا الاجواء في مصر رتمها بيقل بسبب ان الرتم عندنا اصلا ضعيف؟ والله ممكن. بص لا النقطه دي في الكوره عموما نقطه صح جدا وهيجيك عليها. طبعا اقول لك حاجه، يعني حاجه بسيطه جدا. انت انا شوف هعملها لك هبسطها للناس بحاجه بسيطه. يعني احنا بنروح نلعب كوره مثلا يعني ايوه تلعب هنا في النادي فاهم، بتلعب عادي مثلا او ملعب وحش مش عارف ايه الدنيا فعادي. لكن لما تيجي مره واحده مثلا يعني تقول لك ايه، مثلا عندنا ماتش في القاهره رايحين نلعب مثلا، انت عارف الناس عارفه هنلعب رواد وبتاع، هنلعب مثلا مع فرق ثانيه وتروح تلاقي ملعب
حكايه باضواء، حكايه وايه ده، واوض لبس مثلا مخصوصه والملعب مفصول كده وله ستايل وبتاع، وبتلعب بقى نجيل طبيعي عشان طبعا انت عارف كل الملاعب دلوقتي بقت نجيل صحيح في لعبنا يعني الشغل الهوائي يعني، لكن تلاقي بقى ملعب نجيل طبيعي نضيف مثلا ولا حاجه، انت نفسك بقى بس الله ينور عليك، اللعيب نفسه بتتفتح على اللعب. فده النقطه اللي بتتكلم فيها دي في الكوره عموما موجوده طبعا يا باشا. الجماهير انا عايز اقول لك حاجه، الدوري الانجليزي والله كنت لسه قاعد يعني مع صديق ليا هنا برضه في النادي وكده، بتكلم معاه بقول له الدوري الانجليزي خلي بالك ماتشاته ايه، هو مش كل ماتشاته حلوه، الناس اللي بتقعد تتكلم برضه الدوري الانجليزي حكايه لا انا في ماتشات بتفرج عليها في الدوري الانجليزي بقى عايز اقلب. هي ليه مثيره؟ هي ليه مثيره؟ عشان الجماهير موجوده. ايوه وشكل الملعب حلو واللعيبه نظيفه والاجسام ما شاء الله بتاعت اللعيبه الرياضيه، بتحس الناس سبورتيف نازله، فاهم انت هنا في مصر مفيش الكلام ده، اللعيبه نازله اصلا اللي صاحي 3 الصبح فاهم انت، واللي ضارب له طبق كشري بالليل فاهم، يعني الدنيا عندنا هو ده الاختلاف وده العقليه. انا طول عمري بقول عليها العقليه دي بتفرق قوي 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 يعني. انا مش عايز اقول لك غير ان انا لسه شايف فيديو مش فاكر مين لعيب هولندي والله ما فاكر اسمه يعني للاسف مش عارف، خلط تقريبا كان خلط هو اللي اتكلم على حسام غالي، بيتكلم على حسام غالي فيديو ده انتشر جدا بالظبط كده، عشان لا هو كان شكله مختلف فانا متلخبط بينه وبين بينه وبين ريكارد لانه ده مدي على ريكارد شويه. قال كلمتين في حسام غالي، بص شوف لما ينقلوا حال الكوره في مصر بس الله ينور عليك جابها في مثال حسام غالي ومش عقليه صياعه. شوف هو قال ايه، يا ريت الناس يعني يا ريت لو انت حتى الفيديو لما نحط ابلود احط لهم بالظبط اللينك ده تاكيدا والله فعلا على الحته دي. وكذلك مش ده بس، معلش انا هقول لك بحاجه بسيطه، صلاح ومرموش انت رد عليا انا هديلك في سؤال، صلاح ومرموش مهاريا يجوا جنب المهاريين بتوع مصر اللي هم معروفين؟ لا بعيد صح بعيد بس برضه العقليه بتاعتهم بس بعيد برضه، المنتاليتي بتاعتهم بعيد لا فرقهم فنيا بس كده بس. ده انا يعني بشوف ان الحته دي يا شيحه دايما بتعتمد على ان المنتاليتي تاخدك من هاوي لمحترف. طبعا حتى لو امكانياتك ضعيفه بتعرف تشتغل على امكانياتك تحسنها فتبقى رونالدو، طبعا كريستيانو رونالدو، او تبقى محمد صلاح او تبقى مرموش، غير لما تبقى مولود بالفطره موهوب شبه ميسي ورونالدينهو فانت بتشتغل اوريدي وانت المنتاليتي جاهزه فانت اوريدي خلاص على التراك. انما اللي فعلا امكانياته ضعيفه او بسيطه والمنتاليتي بتاعته تشتغل عليها فتأديك وتوصلك للنقطه دي، هي دي ده اللي احنا بنتمناه. بس اقول لك ايوه احنا حلو الختام بس كويس احنا بنقفل الحلقه بالشكل ده والله انا مبسوط يعني. المنتاليتي حتى لو اللعيب طالع من نشأ نرجع برضو زي ما كنت بقول في اول الحلقه هنلف ونرجع للغرض الاساسي بالظبط اللي احنا بنتكلم فيه كل المنتاليتي. لو اللعيب وهو طالع من النشأ طالع كويس وسوي ومفيش مشاكل والدنيا معاه كويسه واهله شغالين عليه في الحته دي كويس، طب ما الاجواء برضو حواليه مش هتساعده. الاتموسفير بتاع الكوره ما هو دي حلقات كتير مش هنسيبها، احنا مش هنسكت وانت عارف وبنقول للناس ايوه الضيوف اللي ان شاء الله باذن الله هنجيبهم وهنتكلم معاهم هم اللي هيثبتوا للناس على الواقع المرير بتاعنا واللي بيواجهوا النشء الصغير في حال الكوره في مصر عندنا. فانت ماشي نشأت كويس ودماغك نظيفه واهلك قافلين عليك وعاملين لك الهاله بتاعت محمد صلاح وهو صغير وهتجتهد وهنوصلك، بس هو اوريدي محمد صلاح ليه طلع بدري؟ طلع علشان ما كانش عاجب اي حاجه من اللي بتحصل في مصر. الله ينور عليك، انا مش هستنى احاول واشوف هتجيلي امتى. الله ينور عليك، لا انا هروح لما هتجيلي على طول مش هستنى حتى لو نادي قد كده وابدا من هنا. خش على اللي بعده بقى. اديني كده تقييمك للعيبه كده سريعا. بص طبعا سريعا عشان واحنا بنختم احنا وصلنا لحته المنتاليتي دي وده اللي كنا عايزين نوصله فعلا للناس، ان دايما فروقاتنا احنا المهاريه والفنيه قريبه في دي والله قريبه في دي كلها وادي المثال زي ما قلت لك الفيديو البسيط ده اللي هيجيبوا له الامثله كتير وهنتكلم في حلقه لوحدها خلي بالك اللعيبه بالامثله وهتبقى حلقه لذيذه ان شاء الله. لو ده الناس يعني فكره والله جات لي وانا قاعد كده معاك ان احنا اللي هو ايه انا هديك مثلا لعيب هتقول لي مثلا ده مهارته مثلا يعني بالنسبه لك كذا ضايع ليه ضاع عقليه لعيب تاني انت هتديني مثال وهكذا فاهم وهنسرد لعيبه كتير موجودين في مصر بالهبل يعني ماشي. في الحته طبعا اللي انت بتكلمني فيها انا بشوف طبعا زيزو مكسب كبير للنادي الاهلي وانه يخش بالطريقه دي ويلعب بالاسلوب ده مكسب غير ده لعيب منتاليتي محترمه جدا طبعا ما هو ده لعيب محترم. أيوه. انا بستخسر لعيب زي زيزو. انا عايز اقول لك عايز الكلام اللي فيه حازم امام مش في لجنه التخطيط حازم امام الكبير أيوه. قال لك انا بتمنى انه كان يفضل معانا في الزمالك. شوف بقى الكلام اللي هو بيتكلم كوره يعني انا حازم امام بيبقى له ليه وعليه طبعا بالظبط لكن بيتكلم الراجل كوره برده قال لك لا لعيب كبير طبعا ومؤثر كنت اتمنى بقاؤه في الزمالك لكن انا بتمنى له النجاح
ولعيب محترم ومحترف وعقليته كويسه، بس خلاص وده اللي بان في البطوله. الراجل لسه واصل بقاله شهر ونص ما بيلعبش، مظبوط. هو ده الكلام. فده اللي ياكد لك انه يعني زي ما انت بتقول بروفيشنال مليون في المية. ايوه. بن رمضان طبعا حدث ولا حرج الصراحه، انا كنا شفنا ما شاء الله ربنا يحميه يعني ويحفظه يا جماعه. لا حاجه برشا مدلل قوي يعني الصراحه والله برشا مدلل للصبح يعني. صور واحد بسط انا عايز اقول لك في بالميراس هو الوحيد اللي اللعيبه ما كانوش قادرين عليه، كانوا بيضربوه استفزوهم مش قادرين عليه والله العظيم. الولا 8 السفاح بتاع بالميراس ده اللي عامل شعره مكرونه ده سفاح. كان علي معلول معانا في عزه بقى يا شيحه الزمن ده بن رمضان. يعني تشكر تونس على كل الكواليتي اللي بتجيبها والله. وشكرا يا كريزي دي على اللي انت عملت فيه الصراحه يعني الحمد لله كريزي دي الحمد لله. لا برضه ده ابن النادي هو. بص خلي بالك عشان برضه حته لتريزيجيه عشان حته لتريزيجيه طبعا بجد هو كان عايز مش حته انانيه. طبعا هو غلطان في الاخر، وانا اتكلمت لما يعني بقول لك في فيديو دلوقتي في فيسبوك هو غلطان مليون في الميه وما حطش اوبشن ان لو هتضيع انا ممكن يجرى لي ايه او ايه اللي هقابله احنا هيجرى لنا ايه. ايوه بالظبط. لكن هو حط في دماغه ايه ده الاهلي عمالين يقولوا تريزيجيه، لان فعلا قبل البطوله الاهلي قاعد يقولوا ايه ولا بن رمضان ولا زيزو ولا مش عارف ما كانش شاف. وطبعا عارفين زيزو بس مش عارفين هيخش ازاي مع الاهلي. وبن رمضان ما اتشافش فعلا كتير يعني، حتى لما كان بيلعب في الترجي قصادنا ولعب قصاد الزمالك حتى والناس بتتابع الماتشات ما كناش بنشوفه بالجوده دي خبرات برضه وبتفرق. اللعيب اكيد هو صغير اصلا في السن، هو دلوقتي 25 تقريبا، ف 25 ده بيبقى سن النضج في الكوره قوي قوي يعني. وده واضح ان هو اللي حصل له يعني. فحته ان انا يعني تريزيجيه لا هو كان عايز ايه، انا ابن النادي والجماهير عماله وحط عليا امال وبتاع، فانا عايز اكافئهم يعني ارد لهم جزء من الشكر ده. لكن ما حطش في دماغه ان انا برضه كابتن والمفروض ما اعملش كده وان انا فاهم. فالحمد لله قدر الله ما شاء فعل في الاخر. انا عايز اقول لك هي سيناريوهات غريبه البطوله دي وكان في عدم توفيق، وزي ما قالها سامح حفيظ وانا بحبه في دي امشي ورا عدم التوفيق. مش الاهلي بيتوفق دايما في بلس 90 والفرقه الوحيده في العالم اللي هو احنا بنتجنن احنا نفسنا احنا ازاي يعني احنا لو انت عارف واقعد اقول لك احنا ازاي كل مره كده في بلس 90 استحاله يكون في حاجه كده. لكن هي بتبقى توفيق عند مؤشر. ايوه الله ينور عليك. لازم تبص على انانيه في الفرص برضه. يا عم بن شرقي حرام عليك كان هيجيب لي جلطه الصراحه صريحه. انا بحبه لعيب مميز في بورتو هيجيب لي جلطه يا راجل. ما ادي يا عم ادي الناس ضيعت واحده ومش ماشيه ادي. انت نزلت قلبت الماتش يا بن شرقي الله ينور عليك ونيمت لي واحد كنس بالظبط كنس والله حسن نجيلك فاهم يعني الولا يعني فاهم مش ممكن والله راح فيها والتاني قام كلفته وطق. فانت نزلت قلبت الدنيا. وفي ماتش بالميراس اللي هو حتى شوف بعد انت نزلت قلبت الدنيا نزل اخر 10 دقايق الانفراد ما جاش الثاني. هو كان زعلان الصراحه بعد الماتش، اللعيبه كلها كانت متاثره وعملوا اللي عليهم فقدر الله ما شاء فعل. ايوه وده اللي انا اقدر اقوله في الختام بقى. سيبك تختم انت شوف زي ما انت عايز تختم عشان ما نطولش عشان نطول على الناس. برضه هندي مش هنقول بقى نصايح بس اللعيبه اللي احنا كنا مستبشرين بيهم خير وممكن يكونوا خذلونا شويه. انا طبعا كلمتك يعني طبعا ما اتكلمناش في الايه بس انا عايزك انت اللي تقولهم بقى دول يعني وانا هاخد يعني ناكد ونختم بيها يعني. طيب بص انا بشوف ان هم ممكن ما يكونوش كتير. طبعا انا كان نفسي امام عاشور يكمل بالبطوله دي، كان هيفرق اكيد مع النادي الاهلي. طبعا هيفرق مع الجرينتا بتاع النادي الاهلي واللعيبه يعرف ربنا يشفيه ويرجع احسن الاول. بس الحمد لله كل ما شاء الله باذن الله يرجع احسن ان شاء الله. الشحات وقفشه. قفشه انا اتفرجت له على حلقه وبعت لك كده كان منها جزء برومو لاحمد نجيب. نجيب ايوه شفته انت لسه بقى مش هزايد على كلامه ولا هزود ولا هقلل من الكلام اللي قاله، ولكن هاخد منه سياق واقول ان قفشه بجد محتاج تبص على نفسك وتقبل النقد وما تحاولش تحط في دماغك فكره ان انت قفشه بتاع القضيه ممكن وتعمل دي هتيجي في اي ماتش تقوم مخلص لنا بالقضيه ممكن وتقعد عليها سنتين 3. لا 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 كده انت بتحط نفسك في التراك بدايه النهايه. لا غير دنيتك انسى خالص، غير المنتاليتي بالله عليك. حاول فعلا تخلي رتم الكوره ما يبقاش بطيء زي ما هو ما قال. انسى بقى الكوره المتربه بتاعت زمان دي فعلا بقت كوره متربه. شوف انت كنت بتلعب في وسط اجواء عامله ازاي ورتم عامل ازاي رايح فين الرتم والسرعه بالاداء عامل ازاي وانت كنت بتاخد الكره تعمل بيها ايه. فارجوك غير ده، اشتغل على نفسك، اقبل النقد، حاول انت لو ما قدرتش تغير من اللي بيحصل حواليك ده صدقني انت هتبعد، لان هي الكوره كده مش هتحسن من نفسك ولا هتطور من نفسك، هتبعد عنك. والحته اللي بس عشان انت سبت الفيديو دي اللي انت قمت قايل لي اللي انا كلمتك بعتيها على طول قمت بعتها لك قلت لك الحته لما كانت المراسله بتساله بعد الماتش على اللي انت ما جابتش رده يعني رده انت قول جدا يعني اللي هو ازاي. طيب انت لعيب
في ماتش كامل مش عارف اللقطات اللي انت عملتها الصح من الغلط، مفيش لعيب في النادي الاهلي ممكن تقول عدم توفيق بكونتك او بالانجازات اللي انت عملتها يقول كلمه شبه دي. ممكن يبقى ردك دبلوماسي اكتر من كده، بس انا اقول مش فاكر. ايوه لا صح. انت كده بتفكرني بحد كده زمان والله ما مش متابع والله. فمش ده اللي احنا منتظرينه منك يا قفشه. فارجوك بجد حاول تتغير دماغك، اشتغل على نفسك شويه، شوف الناس كانت بتشتغل ازاي، بتلعب ازاي، بتطور من نفسها ازاي. ده بالنسبه لقفشه. حسين الشحات هو قال انا اتشبعت قدام الناس كلها، مش هنقول بقى فيها قيل وقال، صح؟ وانت شفت وانا شفت والناس شافت ومجلس اداره الاهلي شاف، كله شاف. قال لك انا عايز ابعد عن الضغوط شويه. هو الاهلي طبعا ضغطه كبيره، وحسين عمل معانا اوقات كتير حلوه طبعا، خد كل البطولات فعلا، بس هو الراجل ما بننكرش دي حد، لكن ما ينفعش طول ما انت جوه ما تقولش. يعني انت قلت ان انت عايز كده، لكن طول ما انت جوه الاهلي جددت الثقه فيهم هما الاثنين بالظبط. فده دافع ليك، مش هنقول ان هو يزود عليك مسؤوليه قد ما هو يخليك دايما شايف ان النادي الاهلي بيحترمك وبيقدرك وشايف ان انت قيمه ما ينفعش نستغنى عنها. النادي الاهلي ما بيقفش على لعيب، وده مبدأنا مش الاهلي انه النادي احنا بنحب النادي. كون ان النادي يتمسك بيك وانت لعيب مؤثر ولعيب ليك اسمك وليك وزنك في النادي الاهلي، فده يديك مسؤوليه ازيد انك تشتغل وتطور من نفسك اكتر وتدي اكتر. صح. في النهايه الاتشيفمنت ليك، في النهايه الانجاز بيبقى بعد الاهلي هو اسم الشحات. اي حاجه هتحصل سواء فرديه او في جماعيه بتتنسب للفريق وبتتنسب ليك في النهايه. طبعا. ولكن لا ليه مش التاريخ بيخلد لعيبه وده عمل وده عمل، صح بالظبط. واسامي الهدافين الاهلي في افريقيا يعني ده بالارقام. طبعا بالارقام. طبعا لحد النهارده اسامي من الناس القديمه بتذكر من ايام الجزء يعني. محتاجين، انا مش عايز اقول ان هم خذلونا قوي، ولكن محتاجين يقعدوا مع نفسهم. طبعا زي ما انت اتكلمت لازم بقى يفوق نفسه. حاله احباط من بعد التالنت ما لعبش بطوله. الله ينور عليك. فلا يعني يلا يا جماعه نفوق نفسنا اللي جاي ان شاء الله. اللعيبه الحلوه طبعا عشان وسام احنا نسينا لازم نديله حقه واحنا بنختم يعني. وسام بسم الله ما شاء الله عليه طبعا كل اللي خوف عليه عينه ولقطوه في وقت مميز ان ده ما كانش هيقعد يعني. لو الاهلي استنى عليه شويه ما كانش هيتساب. ايوه هو يمكن حته انه بيلعب في الدوري السعودي خدمتنا مليون عرض. ما طبعا والنادي الاهلي متمسك بيه. هو هيتمسك بيه لاخر لحظه، بس في الاخر هو هيتباع عاجلا ام اجلا. هو اخر هيقعد معاك الموسم ده اشد تفاؤل انه يكملوا الاخر. كتر خيره معانا لو قعد معانا الموسم ده. لكن لعيب مميز قوي جوانه. عايزين نقول لك كانت اجوان ملعوبه كمان في ماتش بورتو. احنا جايبين اجوان ملعوبه يعني. حتى اللي يشوف ماتش الهلال والسيتي الاجوان من الفرقتين مش ملعوبه قوي يعني، فاهم قصدي؟ كلها كورنر ومخبطه وبتاع والدنيا. وطبعا ياسين بونو تالق ففرق جدا، لكن وبنبارك للهلال طبعا اكيد. لكن انت لا يعني الفرص يا جماعه بالله عليك. معلش عشان انت اتكيت على حته او قربت من حته انا كنت ناسيها وما اعرفش انت فكرتني بيها لما قلت ياسين بونو. ما افتكرتش ان ما انت بتفوت فيه ده حبيبك. بس احنا يعني مش هنقعد بقى خلاص. لا هو الشناوي برضه بص ادى الاهلي كتير وشال الاهلي بطولات كتير، بس عنده حته فضل حد. طبعا ومن لا يشكر الله لا يشكر الناس، او من لا يشكر الناس لا يشكر الله. طبعا لما بتبقى ناجح وبتبقى مؤثر بنسقف لك بنرفع لك القبعه بنقول لك شكرا. احنا انتقاد باحترام برضه في الاخر مهما ولكن استحاله يعني. ما ينفعش تبقى حارس كبير يا احمد، حارس كبير واسمك الحارس الاول في مصر كبيره وهو حارس كبير صح. يبقى ادائك في ماتش لا من اقوى الحراس في افريقيا. ما ينفعش تلعب لي كده. ما ينفعش يبقى ماتش كويس 2 وحش. ما ينفعش يبقى ماتشات مؤثره تبقى انت في اداء متوازن. وبعدين في حته راحت يا اسلام انت هتاخد بالك منها يا ايمن. فين دي؟ صح فين الجرينتا بتاعت زمان؟ فين يا ايمن؟ مش موجوده احنا كنا بنسمعها قاعدين في البيت يا ايوه صح. انا بقول لك مش موجوده. ما هي فين يا داري؟ ما بيعمل اخطاء ده عمل ده كوارث. ده هو عايز واحد يقول له يا داري قوي. داري عيونك داري على العيوب اللي انت بتعملها. داري عيونك وداري ولا ده فين يا داري؟ فين يا ياسر؟ ما انت الناس دي ياسر هو اللي بيزعق بقى، هو اللي بيعمل الحته دي. ياسر رجوله الصراحه بسم الله ما شاء الله عليه. فيعني انت بالنسبه لك وسام ناخدهم من راس الحربه وانت راجع كده. وسام بن رمضان طبعا وزيزو مش هنتكلم. طبعا ديانج طبعا احنا عارفينه يعني ظلم بس ان شاء الله باذن الله. يعني انا شايف ان شاء الله هيبقى اعتماده الكلي على ديانج مروان عطيه الفتره اللي جايه، وجنبهم طبعا بن رمضان ويرجع بالسلامه ان شاء الله. امام عاشور هيبقى هو عنده ربنا يسهل. ما اعتقدش ان حمدي فتحي حته اخيره بقى نختم بيها حته طريقه اللعب بتاعت المدير الفني. شايفه يرجع الاجريسيف للاهلي عشان دي ناس تتكلم فيها كتير والله قبل ما كنا نختم فعلا لازم اقولها. ولا شايف ان الطريقه دي لازم تبقى متوازنه؟ ولا شايف هو ده الاهلي الهجومي؟ في ناس يقول لك هو رجع لنا الاهلي الهجومي بقى لنا فتره مش حاسين فعلا. واحنا بقى لنا فعلا فتره كبيره مع الجيل الاخراني ده بنكسب، حتى لو بنكسب بطولات بس مش حاسين بمتعه الاداء. صح. بص هو في ميزه في ريفيرو ان هو ما عندوش مشكله يخسر بس يأدي.
مش مشكله اخسر بس وعلى فكره انا دي مش موجوده في الاهلي كتير، عشان برضو حته الاهلي انت عارف ان احنا ايه الجمهور والضغوط، ان انت مع الماتش الودي يعني فاهم انت احنا متعادلين مع باتشوكا ويقول لك ماتش بطوله برضه عادي هناخد الكاس ده برضه حتى لو كاس بلاستيك عايزين فاهم. لا انا شايف ان الراجل باذن الله في الفتره اللي جايه هيبرز اداء مبشر، بس محتاج صبر، محتاج يطلع شغل حلو وان شاء الله هتلاقي منه شغل كويس يظبط بس الحته الدفاعيه. خلاص احنا قلنا يمكن اللعيبه عشان ما نطولش على الناس، ياسر طبعا وسام زيزو بن رمضان انا بشوف دول الافضل طبعا. طبعا الشناوي عمل الماتش الاولاني ممتاز، لكن بعد كده كان بعيد. انا بشوف بس هاني الضغط برضه عليه زاد يا جماعه، اللي هو ايه ممكن الماتش الفرقه كلها وحشه يقوموا ماسكين في هاني، انا مش عارف ايه الموضوع ده برضه. يعني انت معلش هاني مظلوم في البطوله دي، وبشهاده مش شهادتي انا بس ولا انت، هتلاقيك ناس كتير قوي الراجل ما بيلعبش جنب وينج. انت معلش جون بورتو الاولاني اللي انت محمله شوف حسين الشحات راجع امتى، وده الراجل بتاعه ده الراجل بتاعه انت بتتكلم في ايه يا جماعه؟ ظهر في الكادر امتى؟ يعني خلي الناس تراجع اللي بتتكلم. وشوف فرق الاداء لما نزل عمر كمال بالظبط كده، الدنيا نزل عمر كمال ابتدى ياخد تعليمات من ريفيرو انه ينزل يدافع. طبعا وحته ريفيرو برضه تمييله الملعب دي لما بطلها فرقت قوي ماتش بورتو، طبعا كنت بتروح من اليمين، وحتى فرقت معانا في ماتش بالميراس في الاخر يعني. وطبعا ريفيرو فنيا ده له حلقه ثانيه عشان ما نبقاش احنا كده خدنا الباكج عموما، واعتقد استفدنا بشكل حلو. استبشروا خير يعني، انا بقول للناس والاهلاويه بالاخص استبشروا خير بالراجل، اصبروا بس عليه ان شاء الله. لا معاك فرقه كويسه جدا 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 ان شاء الله يعني. انا بشوف وبستبشر يعني خير ان شاء الله. تفصيلتين الاهلي محتاج ايه؟ مسكوا باك شمال انت شايف ولا انت مساكين؟ سامع ان في كلام عن محمد شكري، في كلام ماشي سيبك، بس انا بقول لك من وجهه نظرك انت عايز اسلام دلوقتي ولا انت شايف عايز واحد كده وواحد كده ولا؟ انا شايف ان مش محتاجين باك شمال على قد ما بالظبط. انا معاك في الحته دي مبدئيا، لازم ده اهم حاجه. هسيب جنب ياسر ورمضان بيكهام. رمضان بيكهام بس حد يقعد معاه يحاول يطلعه من الكومفورت زون. انا بشوف ان رمضان بيكهام ده واتقالت كتير امتداد لمحمد عبد المنعم، بس لو غير فكره برضه كده هو الولد كويس بيخرج بكوره حلو وكورته كويسه، محتاج بس حد يزقه كده. هو يزق فيه لازم هو ده الشغل النفسي بتاع المدرب زي ما بنقولها دايما، او اقتناع انا الشخصي دايما هنتكلم في الحته دي هنتكلم فيها ان المدرب شخصيه بالظبط قبل اي حاجه. نختم انا هسيبك تختم مع الناس ونقول كده بس كلمه اخيره برضه تاني. الاهلي دايما يا جماعه بيشرف. احنا زعلانين ليه؟ عشان بس الناس اصلا برضه ما هي دي لازم نرد عليها في اخر فيديو خالص. الناس اللي عماله تقول ده الاهلي بيحتفل ومش بيحتفل وبتاع، يعني احنا زي ما احنا قلنا احنا هنا ما بنحبش نرد على الكلام ده كتير، بس الاهلي ولا في حد بيحتفل والجمهور اكيد متضايق. حتى لو الجمهور اللي هو بيقول لك انا مش متضايق قوي زيك مثلا، انت حتى بتقول لي ايه المضايق قوي؟ لا بالعكس، انت بتعادل 4 مع بورتو، وفعلا هو الفيفا مصنفه من افضل الماتشات في البطوله وهو الافضل، بل وهو الافضل حتى الان يعني فاهم. يمكن مع ماتش الهلال والسيتي عشان برضه خلصان 4-3 ونفس الفكره يعني فاهم، لكن من الماتشات اللي كانت كويسه جدا وفيها اثاره كره القدم والمتعه بتاعت كره القدم وشغف كره القدم بس. فالموضوع مش كبير لكن احنا متضايقين لان كان في الامكان افضل مما كان، بس بمنتهى البساطه. والاهلي دايما بيشرف، دي ما فيهاش كلام. طبعا سيبك بقى تفهم للناس كده عشان احنا كده طولنا عليهم برضه، بس احنا كنا وحشنا فكان لازم نطول الصراحه والله. سامحونا على التاخير وسامحونا على بقى ظروف غصب عننا طبعا، سواء بتحصل لاحمد او عندي بسبب ظروف الشغل وظروف طبعا اكيد يعني. كذا مره كنا بنبقى مخططين ان احنا نطلع ونظبط الاجواء واللوكيشن يعني، بس بتحصل برضه شويه كعبله. بس ان شاء الله باذن الله انا وعدكم الفتره اللي جايه باذن الله والله ان شاء الله باذن الله ان شاء الله بامر الله بنقدم دايما المشيئه، وبنوعدكم ان شاء الله باذن الله الفتره اللي جايه برضه بالضيوف. دايما بالضيوف ان شاء الله، ان الضيوف بتاعتنا هي اللي هتبين قد ايه ان التوبيك اللي احنا بنتكلم فيه توبيك مهم ولازم يبقى كل مستاء منه بالظبط، لازم يبقى فيه تغيير، وده ان شاء الله اللي هيقولوا معانا الضيوف باذن الله. مش هنوصي الناس طبعا في الاخر اي حاجه عايزينها كالعاده فعلا، عشان الناس اللي نسيتنا كومنتات انا عايز اتكلم عن فريق معين انا بحب هديهم كده حته صغيره الحلقه اللي جايه ان شاء الله لو حابين نتكلم في توبيك معين بالظبط في الفتره اللي جايه بالنسبه لاعدادات صح كده. ايوه صفقات فرق معينه شايف ايه متخيلين دايما هنتفرج برضه شويه للكره الاوروبيه لازم طبعا هنكمل لكن ده الماتش الاساسي ماتشات الفضل طبعا بقى لما الدنيا هتسخن احنا قلنا الهلال طبعا وفي الدور الثمانيه الامور هتبقى احسن، فباذن الله هناخد برضو كام ماتش كده نتكلم فيه. عايزين في حاجات معينه نتكلم فيها برضو في الكره الاوروبيه ان شاء الله هنسردها ان شاء الله وانا انبسطت قوي بالحلقه دي والناس كانت وحشانه والله. بص طولنا فيها قوي يعني، وخفيفه ولطيفه جميله. انت القعده معاك جميله عموما، الله يخليك، وكلام الكوره معانا ما بيخلصش. الكوره انت ما بنتكلمش اي حاجه ثانيه حبيبي. بسلم ونقول للناس يعني استنوا حلقات ثانيه احسن كده باذن الله، ويعني دايما متمتعين ويلا بينا